لقاني مع الفيسبوك، لقاني مع الفيسبوك. شوية غيبدا يهرب لي الفرخ. تعرفت عليه في فيسبوك هادي، مشيت عنده جلست مع شهر، نجلس مع داك الشهر بقات جاتني الدم. ملي جاتني الدم مشيت درت test، لقيت راسي حامله. طلعوا لي جوج شرطات، ملي مات pharmacien طلعوا جوج شرطات، لقيت راسي حامله. ملي لقيت راسي حامله دويت معاه، وهادي المرة الاولى التليفون ما عندوش. مشيت عنده، كان عندي تليفون كبير شريته ب 15000، شراو لي الجواد. مشيت عنده هادي جلست معاه، هو مخزني. وملي قلت لي انا حامله قال لي نعطيك فلوس باش طيحي، وانا ما يمكنش نطيح ولدي ولا بنتي، ولدي ولا بنتي راه نهزو بسناني، انا ما باغا نعطيه، ما بغا نفرط فيه. شربت، درت بزاف د الحوايج اللي ما خاصنيش نقول، حيت عييت، فهمتي؟ خرجتي لي قبل ما تموت ولا تماتت؟ ولا قبل ما تموت لي امي. ملي ماتت امي صافي زدت عرفت بحق الدنيا. باغا ناكل كيقول لك تمشي معايا، اللي كتقول لي باغا ناكل يقول لك تمشي معايا، وفين غنمشي معاه؟ وقبيله والله الا جالسة ليه كنقول غنتلقى الترام، غنتشاهد مع سيدي ربي، ما لاقاني مع سيدي ربي ولا لاقاني مع هاد الحياة. اختي جوج، انا دابا هو هادشي اللي في كرشي دابا اش غندير ليه؟ الله انا دابا ما بغيتش نحيدو، طاحت عليه الفكرة ما مرة ما جوج، وكيفاش نحيدو ما نحيدوش.